نلبس ونبلش. العسل، مين ما بحب العسل؟ بس في كتير أسئلة عن العسل وكلنا بدنا أجيب عليها. بورلد بي داي نحن بنشوف أكثر من 4 أشخاص طعموا العسل وخبيرة بالعسل. هالذهب الأصفر اللبناني How it's made, what it is. نهار كتير طويل ببلش. أهلا وسهلا فيكم. أنا فداء بشنق من مرست الشوف. نحن ضيعة بالمحيط الحيوي تبع المحمية. أنا عندي نحل صار لي 8 سنين بشتغل بقطاع النحل. أنتوني رح خبرك عن النحل إنه هو حيوان مش مأذي، بس إذا قربنا عليه بصير بده يدافع عن حاله، بصير بده يجي يعقصنا لإلنا. فمشان نتفادى هذا الموضوع، ولأنه النحلة بس تعقص هي بتموت وما بدنا نخسر نحن عدد من النحل، بنستعمل الدخان. الدخان بيغشه للنحل، بفكر انه نحن بفكر في نار، بيلتهي انه عم يجمع المونة تبعه مشان يفل. بهيدا الوقت اللي هو ملتهي فيه بنكون نحن تقربنا وتدخلنا وشفنا شو بدنا نفحص وخلصنا. فبنستعمل الدخون منشان ما ينأذى النحل. منشيل الغطاء. كتير مهم ننتبه انه لو الملكة منا هونيك، لانه بتفل الملكة بيوقف كل شيء. باحترام، بتهذيب، برواق، بقلة ضجة. مهم كتير يعامل الأفير بطريقة كتير برواق، مثل ما بتهتموا بأولادكم. صح 100%. بس ما نبلش بالفحص. هيدي الخلية عبارة عن طبقتين. الطبقة الفوقانية نحن بنستعملها للعسل، الطبقة التحتانية اللي هي ممنوع ندق فيها. هاي الطبقة شو بتجمع عسل تحت، هيدي لازم يكون مونة للنحلات. نحن بس بدنا نقطف العسل بنستعمل بس الطبقة الفوقانية. شو الفرق بين العسل الفاتح والغامق؟ العسل الفاتح هو عسل أزهار أو عسل ليمون. العسل الغامق اللي بيجي لونه أسود كتير اللي هو بيجي عسل السنديان، عسل المن. العالم بتفكر العسل بس يتبلور أو بس يجمد بتفكر إنه هيدا عسل مغشوش. فهو الصح إنه كل شيء عسل فيه أزهار ممكن إنه بعد فترة زمنية يتبلور ويصير كله سوا مثل مجمع السمنة. العالم على طول بتسأل وين بتلاقي ممكن تلاقي العسل المضبوط اللي مش مغشوش ما بده دعاية. العسل موجود عنا بالبيت، فيكم تلفنوا على 70 77 03 41. برد عليكم أنا فداء بشنق. مانويل باتروني، ونحن هلا بمحمية أرض الشوف مدخل جبال. اهلا وسهلا فيك أنتوني بمدخل جباع. مدخل جباع هو اللي انضم جديد لبقية المداخل بمحمية أرض الشوف. صار في عندنا 5 مداخل: مدخل ميحة، مدخل جباع، معاصر، باروك، وعين سحلطة. هلا هون مدخل جباع بيختلف عن باقي المداخل. مدخل جباع في بيكنيك اريا اول ما تفوت، اللي هي العالم فيها تيجي تعمل شو ما بدها، وحصرنا البيكنيك اريا صارت بس بمطرح واحد كرمال كرمالنا نتفادى الحرايق وهالقصص. أنتوني ما تطول علينا الغيبة. يلا باي، برجع بشوفك قريبا. باي. العافية. يلا عرفت. والله طبعا نطلع مشي. رائد قطع من هون، انت بعرفش معه. يلا ليتس جو. والله اشتقت لك مثل الماضي لهلا. كيفك؟ تذكروه رائد؟ معلم النحل. رائد زيدان الوالد كان مربي نحل من ايام الخلايا الاداريه القديمه، وصار معه حادث، تعرض لحادث، صار يكلفني الي انا الكبير بالبيت، فيكلفني الي. بلشت بالنحل بسنه 1990، يعني الي لحد هسه 30 سنه انا بشتغل بالنحل، بس كنت ساعده
بعدين رجعت عملت اختصاص بتربية النحل. أنا بنسى أولادي وعائلتي بس بدي أجي أشتغل بالنحلات، لأنه في أمور كتيرة بالنحل بده يركز عليها الإنسان، وإذا ما كان عنده هدف بأي عمل بده يشتغله مش لازم يشتغل فيه أبداً. أول شيء بنجهز المنفخ، وما بيسوى نحط أي شيء مشغول فيه مواد كيميائية. لمن النحل عم يخزن ما بيسوى نهائياً أي مبيد، لو شو بيصير فيها آفات لخلية النحل نحط له نحن مبيدات كيميائية، لأنه المبيد الكيميائي هو عبارة عن غاز بيتبخر، والعسل هي المادة الجاذبة للرطوبة المحيطة فيه، وهذا الرطوبة المحيطة فيه بالخلية هي مشبعة بهالمواد السامة ففوتتها على العسلات. أنا بكون بدي اشتري مرطبان عسل كدواء بكون عم باخد فيه نسبة سم، وهذا الغلط الكبير اللي هو أخطر بكتير من السكر. احنا هذا الحجر بنحطه عليه بفيدنا بشغلتين، أول شيء منشان الهواء ما يطير له الغطاء ويصير في عليه ضرر ويصير يهاجمه الأعداء الطبيعية لإله، وتاني شيء هو بيصير بمحلات ما هو علام للنحلة إنه تعرف خليتها. هيدي هون الحضنة بسموها الحضنة، حضنة مقفلة. هاي الكبير ذكر، أنا بصيف نحلاتي بمحلات بفلشهم، يعني من أول المحمية لآخر المحمية، منشان جيب العسل وأخلطه كله سوا ويطلع عندي نوع واحد من العسل بس من كل أنواع الأزهار الموجودة بمحمية أرز الشوف. يلا شو رايك بايدك؟ هذا بدي بس مثل ما حكينا انه بنذوقكم بعد شوي، مثل ما شايفين انتم في حبوب اللقاح ما خلطوهم فيه، ولكن هذا يعني صار تقريبا رطوبته بين ال20 و22. شو بيطلع طعمته سكر درجة سويت او لا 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 لا, لا أسيدك؟ نكتار وريحه ذكيه جدا جدا وبتنبسطوا فيه. اوكي. في شيء مهم كتير كمان بدنا نعرفه، انه ما بيسوى انا اليوم كانوا نحلاتي بالجنوب على الحمضيات، ما بيسوى خلي عسل من الحمضيات مع هول العسلات. فيري سموث، فيري ميلكي، منه كريمي يعني مثل العسل اول ما يرجع يزبط، سويت شوي بس فيري بليزنت، لايتلي اسيدك. بيوتي مش معقول. زرع معصر الشوف، والشوف اكيد يعني ام جهاد، نقيشة غير شكل، لازم وقفة ضرورية. اهلا وسهلا فيكم في محل ام جهاد وابو جهاد استراحة الارز. عندنا اطيب منقوشي، المنتجات اللي بتجوا البيت بيتكم وبتاكلوا لقمه طيبه، كله منتجات بلديه. نحن عندنا هون اللي بنعمله بالبيت، اللي بيجي لعنا مثل ما نحن بناكل من طعم العالم. واهلا وسهلا فيك. جايب معي الزعتر من جوا، بس ضروري لكم كيف بياكلوا الزعتر. الزعتر هي لبنة معزة، ليكوا قديش قاسي، ولا نقطة مي، شوية نعنع ولقمة، ولا أروع من هيك. البطاطا مش معقول، الزعتر شو بدي أخبركم، هندبة مسلقة من الجبل unbelievable. العجينة الرقيقة اللي بتقرش مثل البرشانة مش معقول. دقيقة بحط الضحكة على الوجه، بحرك المشاعر، مش معقول. بكل كاتشة عم بحس الحب اللي حطته والنفس بكل لقمة. خلصنا الترويقة ويلا بنكفي عن ثالث شخص بيعمل نحل. بس ليش وسخة هالقد؟ زبطت. نظف اللانس من الصبح. يلا وصلنا. التقينا السنة الماضية أكيد. وكانت الأرض بعدها يعني ببداياتها. اكيد اليوم مش معقول مش عم بعرفها بين الزهور وبين الزرع كله بفضل المحميه وبفضل
الله تعالى عم يعطينا القوه ونشتغل. ترجع اكد على موضوع هذه الارض إيه. ما في ابدا شيء مرشوش، كله طبيعي ابدا 100%. حتى هيدا الحشيش عم بتركه، ما عم شيله كله. اذا انت شايف هيدا عم تجي عليه الكوكسينيل، ما عم شيله لانه الكوكسينيل عم تربع على هيدا الحشيش. رح اترككم معه انا ظاهر. يلا هيدا الجوز كله جديد زرعناه، وعلى كعب الجوز لافوند، وهيدا من هون كله هيدا الورد الجوري شفتوه السنه الماضيه بس ما كان فايح الفوعه هاي، ما كان كبران هيك. لك كيف صار اسم الله على الكومبوست وعلى على الطبيعه هون. اليوم اللي عنده شقفة أرض إن كانت 1000 2000 أو 5000 متر، أهم شيء ما يزرعها من زيت الشغلة. ابدا مزبوط. هذه الزراعه المستدامه هي الحياه، هي الحياه. هي شوية خيار، شوية بندورة، شوية انت كذا. اذا زرعت تين قطفت موسم تين، انا عم بقطف موسم تين، موسم عنب، موسم رمان. شو أهمية بأرض هالقد كبيرة أنت مبسوط فيها وعم تزرعها وعم تستفيد منها، بس يكون في بقلبها نحل؟ أهمية النحل بالأرض إنه اليوم بالزراعة الحديثة عم بيستعملوا الهرمونات تيرشوا كل شيء، خضرة وشجر، منشان التلقيح، منشان يزيد الإنتاج عنده. النحلة بالأرض ما في أبرك منها، هي اللي عم تزيد تلقيح كل شيء، إن كان خضرة ولا شجر ولا شيء. والاستفادة بالعسل، عم نحلي درسنا بالعسل وعم نستعمله دواء. مهنا أبو علي من الرملية قضى علي. المنحل بعين حالتها هون، والأرض هاي تقريبا صار لي شي 20 سنة بحط فيها نحل، وبداية المنحل عندي من شي 36 سنة. يلا طالعين على القمر، إذا بتوصونا بشي هيدي مون ووك. قبل ما نبلش مثل العادة أكيد نلبس التياب ومنبلش نولع كرمال نطلع الدخنة تنروقن. بالثلاث محلات اللي شفناهم هي أول مرة أنا وعم بمشي فيهم بحسهم هيك فايعين، عم بسمع الصوت وين ما كان، ضجيجهم كتير، يمكن محمسين علي. شو الأهمية إنه واحد يكون عنده شقفة أرض فيها كل أنواع الخضرة ويكونوا النحلات حادة؟ هلا أهم شيء إنه يكون النحل بعيد عن البيوت. وقت يبقى في شغل على الزهر النحل ملتهي عنا وعن كل شيء مصنع، بده يروح لاتجاه الزهر الطبيعي. كنت عم تحكينا عن الملكات، هي هيدا كله إذا ما في ملكة مش موجود. ما في شيء، أساس النحل هي الملكة. الملكة ما بتطلع لفوق تبيض إلا ما يصير في قادر النحل يأمن لها عسل على داير الولد لحتى يغذي هالبيض. ما بيترك يعني فيش جنة، ما في، النحل بيضله ضعيف، بس يصير في عسل بصير يقوى. نرجع بنشوفك ان الله راد بموسم القطف وبنشوف شو اشتغلوا. شرفته كمان على الفارز. هيوستن وير اوت. بعتقد جاوبناكم على كل الاسئله عن العسل، بس بعد في وقفه وحده منا قفير حدا بيشتغل بالعسل تيعمل شيء كثير طيب. يلا بنصير هونيك. وصلنا على مدخل غابه الباروك، ارز الباروك. كثير بحب المنطقه هون، ما بعرف ليش، بتريحني ماكسيموم، وحده من احلى الغابات اللي تمشي فيها بتاخذ العقل. سحر أبو علي، أنا بشتغل بالنحل لي 3 سنين، وهلا كمان بستخلص العكبر من النحل. العكبر هو صمخ أو الشمع اللي بيجيبه النحل من الشجر، من سوخة الشجر بيجمعها وبيحطها، هو بيسكر فيها صندوق النحل يحميه من الهواء، من البرد، من أي شيء مخلوق جاي بده يغزي له صندوقه. فيني استعمل منه على بكذا طريقه. ممكن استعمله مطحون مع كميه من العسل، كتير مفيد لدواء التهاب، للرئه، للروايه، لكل شيء التهابات، حلق، حنجره. كيف فينا نلاقيه؟ كيف فينا نشتريه؟ وين؟ اكيد بنشتريه عند اللي بيشتغلوا بالنحل، وهن بينشروا بالجرامات، وانت فيك حسب ما انت طلبك، اذا بدك اياه حسب الوصف اللي انت بدك اياه فيك تشتريه. عبالكم عسل من الشوف، عبالكم كولان حبوب اللقاح من الشوف، فيكم توصلوا او على معصر الشوف او على مدخل غابة ارز الباروك وتشتروا كل هالاغراض. طلعوا شو حلوين، شو مرتبين، هن الكواليتي جارانتيد، بيلملموا العسل من اغلبية النحالة بهيدي المنطقة وبيعطوكم شيء ببيض الوجه. منتوجاتهم عظيمين، بحب كتير الزعتر، البندورة، اللبنة،
المربيات كلهم سوا، واكيد العسل. فيكم تجوا انتم تعملوا مشوار انتم والاولاد تشوا اغراضكم يلي 100% طبيعيه بلديه وترجعوا على بيروت. صار وقت التحليه. فيك أنطوني من 3 سنين التقينا ورجعنا التقينا مرة تانية، بلشنا نشتغل على الحلويات الطبيعية. في إنتاج ناس، في منهم ناس بتعملهم، وفي شيء نحن بننتجه بالبيت. هيدا كله إنتاج عم نشوفه من العسل الطبيعي. شيء طبيعي، بسكويت ضيعة، طعمة العسل، قشة جوز، نفس البيت. وسكر كتير خفيف او حلاوه كتير خفيفه، ما سويت يعني. هيدا سوبر فود مع سيدز. صبليه كتير خفيف، ما بتحسوا بالزبده، ما بتحسوا بحرقه، ما بتحسوا بسكر، لانه ما فيها شيء، فيها بس عسل ورشة كتير طبيعيه. هودي اذا بدهم ينطلبوا موجودين بجست هاوس اكرم بالباروك. اكيد كل نهار 3 نحن بيكون عندنا نهار واحد بالاسبوع المنتوج طازه، ما بنبيع غير نهار 3. إذا بحبوا يتصلوا فينا نعطي رقم تليفون 03 829 102. أهلا وسهلا فيكم. بعتقد كمان بتحكي عن حالها. شوف شغلة روعة، المنظر، شو العين بتشوف، شو المنخار بشم، شو الأصوات الجنان شو بتسمع، ولا أروع من هيك. اليوم كانت حلقة عن العسل من الشوف، لأنه الشوف من المناطق كتير قليلة بلبنان يلي هي نظيفة ورش المبيدات فيها تقريبا مش موجود. إن شاء الله أكون جاوبتكم على أغلبية الأسئلة اللي عندكم إياها عن العسل، وخاصة العسل اللبناني بهالنهار اللي كتير مهم يلي هو وورلد بي داي. أنا رح كفي أتمشى بمحمية الأرز الباروك يلي ولا أروع من هيك، وبنلتقى بحلقة جاية كتير قريبا بشوف تنكتشفها أكتر وأكتر وتعيشوا معي كل الإكسبيرينسز بكل الضياع بكل الجبل. تعيشوا احلى شيء، اذا عبالكم تعيشوا الاكسبيرينس اللي انا عشتها اليوم ذات الشيء، يهتموا فيكم، ياخذوكم عند النحالين، ما بدها شيء بتدقوا لشوف بايوسفير ريزيرف او بتقطعوا لعندهم على المكتب بمعاصر الشوف، وبترجعوا بتعيشوا الاكسبيرينس كلها سوا من الاول للاخر. بتشتروا عسل، بتجيبوا اولادكم، تنبسطوا، بتعملوا هايكينج وبيطول عمركم اكيد. ما بعتقد في حدا ما بحب العسل، بس الجرين ليش جرين؟ يلا جول. وصلنا على مدخل، رح نلتقى باشخاص. وصلنا على مدخل يلا عجزتي البندوره المبروشه. اجان نقينا